السلام عليكم احبابي، هاني وليت لكم في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم وصفة تاع الساندويتش تاع الصيف ساهل ماهل. هذه الماكلة خفيفة. في هذه الوصفة نحتاج خبز الطاكوس. نجيبو الموس ونقصو في نصف الدائرة كما راكم تشوفوا. نجيبو الحشو تاع الساندويتش اللي هو سكالوب ونحطوه في جهة. كما راكم تشوفوا طرش كيما الطرش تاع البيتزا. في الجهة الثانية نحطو la sauce tomate. في الجهة الثالثة نضع البطاطا مقلية. في الجزء الرابع نضع الجبن المبشور. ودركا نطوي الساندويتش تاعي على 4. عمتي سيام عاونتني شوية. شوفوا مليح اصحابي، شوفوا مليح كان حنطووها، شوفوا مليح. ودوكا نكملوا بهذا الشكل يا اصدقائي اعزائي. ودوكا كي طويت الساندويتش تاعي نديه دوكا المقلة باه يطيب يتحمر. كما راكم تشوفوا راهو يتحمر على الجانبين. هاني كملت الساندويتش تاعي. واش رايكم فيا لا شباب ولا لا؟ لا المهم هذا الساندويتش راهو يشهي بزاف، ما قدرش نستنى باه نذوقو. بسم الله راح نذوقها وان شاء الله تعجبكم. المهم جا هاي ان شاء الله تجربوه مع ماماكم. المهم هذه الوصفة جديدة نتمنى تجربوها. ما تنساوش الابوني، نحبكم بزاف صحابي. مع السلامة.